لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا غياث أحمد الرشادي، رئيس الوطني لجمعية صفا بيت المال الخيرية، وأنا أيضا عضو بالمجلس العمومي بعموم الحين حتى الهند. طيب، فرحت جدا لما قدمنا إلى جدة تحت برنامج ضيوف خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود. ما شاء الله بارك الله فيك، أنتم في خدمتنا، نحن فرحنا بسخائكم، ونحن فرحين لأنه جئنا من الهند، من حيدرباد ويوبي ومن ولايات كثيرة، 30 نفر الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. جزاه الله خيرا